قد تجنن. قاعدة هيك على الطريق. هون المحل هيك يا جماعة. شوف. سيدرا، في هون machine بيعمل معكرونة fresh fresh. Wow، حبيت fresh pasta machine. يا شو حلو! الا شفتي بيعملوا معكرونة هون قدام عيننا. في هذا النوع وفي هذا النوع بعدي الا، وفي هذا النوع هذا. اوه، fresh fresh. شوفوا هيك محل كتير بسيط بس اكله طيب. هاي بارميزان تجي فيها mushroom و chicken ومعكرونة. هاي بيستو. هاي شو؟ هاي فيها بروكولي. انا وسوار نفس الشيء. نفس الشيء انتو البنات كل وحدة اختارت شيء. الا pink sauce ولسه ما بعرف cheese مدري ايش. تقولوا المعكرونة مو مستوية؟ معكرونه مو مستويه. هاي عقلة وين؟ اللحم مو مستوي. طيبة، بدها ملح. بدها ملح؟ اوه. نكهة البيستو قوية. طيب. ضربة عندي. شلون النكهة عندك؟ اوه. سارة كثير بيحبوا لهاي. رهيبة، ملحها منيح. انا بدي ملح شوي والله. دوقي هاي. بدنا ملوحة. لا، طيبة منيح. يمكن بيفرق، انت عندك اللي مو بيستو ما حاطين ملح. شو؟ اذا المعكرونة مو مستوية قول له. انت عندك مستوي؟ مستوي. ما بصير المعكرونة ما يكون مستوي. لا، معكرونه مستوية. حلو ها؟ ريحان. بيستو طيبة. ريحان. مستي اخذ معكرونة تبعي. شكلك ما حبيت انك مستي. طب في ايش اعرفها بس طيبة؟ ايه. كل كل ريحان. عادي. لا لا. خلص كل والله عادي. بارميزان حبة، بس حبيت غير. بس المعكرونه تبعها سميكه. هي لازم تكون هيك. والله. هيك الجهاز هون سوار، الجهاز قدامك بيعمل. هون نفسي بدي اكل ستيك. فيها كتير. بس ما مستوي. حلو، لازم احكي لكم اياه او ما بعرف حكيت لكم اياه.